السلام عليكم. معكم الحاج عبد الرحيم حجوي، رئيس المرصد الوطني الحقوقي للدفاع عن شاغلي عقارات واملاك الدوله وقضايا الجاليه المقيمه بالخارج والوحدات الترابيه. اول مره اتقدم بالشكر الجزيل الى المنابر الاعلاميه الحره اللي جات اليوم كتآزر من هذه الوقفه والاخوان اللي من مدينه مراكش اللي كتآزر هاد الاخوان ديال المتقاعدين في اطار هذه الوقفه ديال الافراغ. كان نحن كحقوقيين كنستنكروا هذا اللامبالاه. لا يعقل العسكري يوصل لهذه الدرجه ديال الافراغ، خدم حياته كلها وضحى على الوطن ويجي حتى لاخر لحظه يتحكم بالافراغ. فاليوم كنستنكروا وكنآزروا هاد الناس من مدينه الدار البيضاء الى مراكش برفقه الاخوان الصحفيين اللي بغاو يوصلوا الحقيقه المره اللي كيعيشوا هاد الناس في المساكن ديالهم، وخاصه هاد الظروف ديال الامتحانات. كاينه عطله وكاينه امتحانات ديال البكالوريا، كاع الاطفال المساكن غادي يدوزوا امتحانات وكيتفاجئوا بهذا الخبر ديال الافراغ اللي غادي يصدر عليهم. فكنوجه نداء للسيد رئيس الحكومه والسيد المنتدب ديال وزاره الدفاع باش يشوفوا على الاعتبار لهاد الناس المتقاعدين على مستوى الوطني. راه ماشي غير في مراكش، راه في قنيطره، في مكناس، في وجده، في طنجه، في زاكوره، في النواحي ديال الجنوب. يعني هاد الناس مساكن خدموا، يعطيهم البديل ولا يدخلوا لدائره الحوار. ما يمكنش يجي اليوم افراغ، دوزوا واحد الاسبوع كيتبعوا الاخر، اخرين بغير فيها 47 افراغ في دقه واحده. لا يعقل. راه هادشي راه كينوضوا الفتنه، وحنا كنحملوا المسؤولين لهذا الشيء اللي كيديروا. واش المتقاعد وصل لواحد 65 سنه يلا بغى يرتاح واليوم كيتصدر عليه حكم ديال الافراغ؟ ما نطولش عليكم. كنشكر الاخوان المنابر الحره، وكان حتى نتوما كنحملوكم المسؤوليه لان منابر حره وكتقول الواقع المر كتوصلوا للراي العام. وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. انا عسكريه خديمه، والزوج ديالي حتى هو ضابط طيار بيلوت. احنا اللي تحكم علينا بالافراغ. هذه لثالث مره السلطات تيجيونا. جاونا في شهر 12 نهار 5 في شهر 12، وجاونا نهار 4 في شهر 1 بدون سابق انذار، ودابا كيجيونا في 1 في شهر 6. ومعروف ان هذه الفتره كتكون فيها الامتحانات ديال الدراري. اليوم كاينين امتحانات ديال الدراري وجاو باش يعكروا الجو على الناس، والدراري ما كيحفظوا ما والو. هاد الاحكام جائره في حقنا كعسكريون، خدماء عسكريون فيهم ضباط الصف وضباط. انا الزوج ديالي راه 40 سنه في الطيران يعني، وهذا السكن اللي عطاونا راه سكن اجتماعي، راه ماشي سكن وظيفي، راه سكن باللوي ديالو. يعني كنخلصوا واحد 600 درهم، وهما يعني سيدنا الله ينصرو راه داير المذكرات ديالو هما كتشوفوهم لتفويت السكن. وهاد الناس دائما كيضربوا عرض الحائط هاد المذكرات الملكيه. علاش ما يطبقوش الاوامر ديال سيدنا؟ فينا هما الناس اللي دايرين هاد الشيء؟ علاش؟ احكام جائره بالتشرد للعائلات. كاينين ارامل هنا، كاينين الناس اللي ما يعني الراتب ديالهم بسيط. علاش هاد الشيء؟ علاش يديروا لنا هكا؟ علاش هاد الحقره؟ حنا عطينا وزيدون. هاد العسكريين اللي كتشوف قدام كاملين راهما مازالين جنود، يعني جنود احتياطيين، يعني من جنود وضباط احتياطيين كاملين لحد الساعه. يعني علاش كتصدروا احكام ليهم، احكام بالطرد من المنازل ديالهم وكتشوشوا عليهم؟ وهنا باش نقول لك اولدي راه كاينين 112 دار هنا في السكن الاجتماعي، وكاينه 196 دار في اللومات. يعني كاينين ناس اللي ساكنين ازيد من 40 سنه، كاينين اللي 50 سنه. هل يعقل؟ عاد جاو بغاو ياخذوا المنازل
باي حق بغاو ياخذوها. هاد المنازل اللي في السكن الاجتماعي راه حنا اللي بنيناهم باللوي ديالنا، بالكرا ديالنا باش بناوهم، راه ماشي غير جاو بناوهم. ودابا باغيين يشردونا منهم. علاش غيشردونا منهم؟ انا الزوج ديالي اللي صدر في حقه هذا الحكم الجائر وثلاثه المرات، يعني بدون سابق انذار، ثلاثه المرات متتابعه، وهو فاتح على القلب وعنده شهاده طبيه ان يعني اي حاجه غادي يمشي يعني فيها. ولهذا كنطلبوا من سيدنا الله ينصرو باش يتدخل في هذا الشيء. هذا الشيء راه بزاف، هذا الشيء حقره، راه بزاف هذا الشيء. وكنشكر جميع المنابر اللي كيساندونا دائما، كنشكركم بزاف، الله يحفظكم وعاش الملك.